بس رحمة الوالدين. الو، هلو حبيبتي اسراء. اسفه دكتور على الاتصال المتاخر، بس اكو شي لازم تشوفيه. شكو؟ خير، ايش صاير؟ اكو حساب على الفيسبوك باسم مستعار منزل صور لحضرتك، مبين انه حسابك مخترق دكتوره، والصور مسحوبه منك عن طريق هاكر، وحسابك اصلا مختفي ماكو. شنو هكر؟ يا منشور يا صور؟ مدا افتهمك. هسه راح ادزلك الحساب وشوفيه بنفسك. ماشي، يلا دزيه بسرعه بسرعه دزيه. يا ربي، متى ينفتح الحساب؟ الايباد. لا يا ربي، مسوي تسجيل خروج، يا ربي شو اسوي؟